مشق. أذين همزة زبر أ ذال زير ذي أذي نون زبرنا أذين عهيد عين زبر ع ها زيره عهي دال زبر دا عهيد حميد حا زبر حا ميم زير مي حمي دال زبر دا حميد كريها كاف زبر كا را زير ري كري ها زبر ها كريها سخيرة سين زبر سا خا زير خي سخي را زبر را سخيرة شريبة سين زبر شا را زير ري شري با زبر با شريبة عجيبة عين زبر ع جيم زير جي عجي با زبر با عجيبة غضيبة غين زبر غا ضاد زير ضي غاضي با زبر با غاضيبة إرامة همزة زير إي را زبر را إرا ميم زبر ما إرامة عليمة عين زبر ع لام زير لي علي ميم زبر ما عليمة يئيسة يا زبر يا همزة زير إي يئي شين زبر سا يئيسة يليجة يا زبر يا لام زير لي يلي جيم زبر جا يليجة صاعقة صاد زبر صا عين زير عي صاعي قاف زبر قا صاعقة إبيلي همزة زير إي با زير بي إبي لام زير لي إبيلي كبارة كاف زير كي با زبر با كبا را زبر را كبارة مليكي ميم زبر ما لام زير لي ملي كاف زير كي مليكي فلقي فا زبر فا لام زبر لا فلا قاف زير قي فلقي وفيقا طا زبر طا فا زير في طفي قاف زبر قا وفيقا